السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير كيف العادة، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نتوكلوا على الله ونبداو الروتين ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنايا راه باقي الحال، هذه عاد العشية، وبغيت نضرب واحد تسيقه غير خفيفة هكا نبرد شوية الارض، حيتاش الصهد كاين بزاف بزاف. صافي، مع الصباح ما درت والو، غير دوزت شطيبه، ودابا غادي نرش شوية الارض بالماء وصافي. خليكم معايا. نحاول باش ما نبقيش الخشب. هنا البنات بغيت نشارك معكم غير واحد جوج les articles. كنت دزت l'occasion في وسط السيمانة، لقيت هاد الزليفات هادو زوينين عجبوني. شوفوا يا سلام، هادو 6 ب 29 درهم، نقولوا 30 درهم، 5 دراهم الوحدة، ولكن فنين. الزاج ديالهم غليظ، هاد الرجيلات بحال اللي داروا فيهم هكا ديك المكسرات، لوز، قرقاع، المهم بحال هكا شي حاجة ولا شي حاجة اخرى. المهم انا خديتهم عجبوني، والاستعمال نشوفوا من بعد على حسب الافكار اللي غيجيونا من بعد. صافي، هذه كانت غير مشاركة بسيطة. وخديت واحد اللعيبة ديال البوطه، انا غنوريها لكم دابا باش نركبها معكم في نفس الوقت ونشوف واش غتجيني ولا ما تجينيش. ما عارفاش صراحه، ما عمري ما خديتها، ما عنديش فكرة عليها. انا غنوريكم دابا هادي باش ما نبقاش كل مرة نمسح البوطه، نمسح البوطه كتعصب كل مره، ضروري طير لك شي حاجه، ضروري ضروري غتوسخ وتمسحي كل مرة بزاف. donc غندير هاد الالومنيوم وما عرفتش واش غيجيني ولا لا. كاتبين ها نتوما 27 على 27، ولكن واش غتجيني انا ولا لا، الله اعلم. انا غنحلها معكم دابا ونشوفوا واش غادي تجي ولا لا. فيها وقيله 12 pièce، 12 فيها. هذه بشي 10 دراهم دايرة. صافي، انا سحبت لي وحده غادي نحلها. donc هما كل راس غندير له وحده ديالو مقطعين. OK، انا ندوز نصايبها معكم، يلا ونجربها معكم دابا نشوف واش تجي ولا لا. على الله. قلت لكم انا زعما كنحاول انني ما نبقاش زعما نغسلها ونضفها بديك جي الحلفه ديال جيكس باش ما تحفرش وباش ما تقشرش، ولكن واخا هكاك ما عرفتش هاد الطبيعات هادو ما عرفت منين جاو. هادو كيبانوا بحال محفرين، بحال ما عرفتش، ما فهمتش هادشي. هادي غادي نديرها هكا. طاجين قد هذه ما جاتش هنا وصلت لنا حسب ديك التبابس، ماشي مشكل. صافي ما بيهاش. انا اول مرة غنجرب هذه كيف قلت لكم، déjà كنت كنشري هادوك اللي وحده كاملة هكا كتجي وكنبدلها مرة مرة. كاينين اللي دايرين شي 13 درهم والله ما عقلتش هادوك. هذه من كازيون كيف قلت لكم 10 دراهم، 10 ولا 11 درهم بحال هكا. صافي المهم نحافظوا شوية على البوطه ديالنا. دابا ندوز باش نشحر شوية ديال dinde. درت شوية ديال البزار، شوية ديال المليحه، غير شوية ديال المليحه حيت غنزيد شوية ديال la sauce soja. صافي بالزيت خلي هادشي يتشحر. هنايا الماكينة راها خدامه، درت شي حوايج يتصبنوا. بالنسبة لهاد السيبوره اللي كنت وريتكم، ها هي هنايا معلقه، جا المعلم صايبها لي باش غادي ندير فيها ال micro-ondes، حيتاش كنت حاطاه غير هنايا فوق الماكينة. انا وخفت ما عاد شي مرة تمشي تخسر لي الماكينة بسبابو، مع راك عارفين كتكون الماكينة خدامه، و surtout بداك الوقيته ديال التعصار ما خصش شي حاجة تكون محطوطة فوق منها. donc فكرت انني ندير سيبوره ونعلقو ونتهنى. دابا غادي ندوز، حطيته هنا باش غنضرب ليه واحد المسحة مزيان، nettoyer بشوية ديال الخل الابيض، وعاد غادي نحطو هنايا ونوريكم كيفاش جا. نستعمل هذا الخل هذا ديال ايفور ننظف به، واللي كنمسح به الثلاجة وحتى ال micro. هنا بالنسبة للدجاج، من بعد ما تشحر مزيان، دخلوا الطياب، درت شوية ديال la sauce soja ودرت شوية ديال la crème fraîche. هادي زوينه، كتعجبني بزاف، غنديرها. نزيد شوية كيكه، نخلي غير ما بين ما طيب لي شوية la crème fraîche. ضروري خصها طيب مزيان باش ما كضركمش في كرشكم. صافي، غنطفي عليه. وها نتوما يا اختي على ال micro-ondes كيفاش جا غزال. هذه هي بلاصتو الصراحه، والله الا عطاني اتساع بزاف. هانتي شوف شحال l'espace بقى. حتى بغيت نحط هكا شي حاجة غير خفيفة فوق الماكينه، ماشي مشكله، ما تثقلش، ماشي بحال ال micro-ondes كيكون ثقيل، حيتاش انا عندي potager شوية صغير. اما الا بغيت نحط شي بلاطو ولا شي حاجة نكون كنوجد، ممكن نحطها هنايا فوق الماكينه. اما ال micro-ondes صافي، هذيك هي بلاصتو. يا سلام، تتقولوا لي كيف جا. واخا هو ال support دارها لي عاليه، انا الصراحة la faute ديالي اللي ما عطيتوش العلو، عطيتو غير العرض، و زعما عطيتو غير هاد المساحة هادي من هنا شحال يدير لي ومن هنايا العلو ما جاتنيش الفكره، ما سحبتليش غيبغي هاد العلو هنايا، وهو دار لي في راسو داكشي علاش جا خارج من الفوق. هنايا كنت سلقت شوية ديال الرز بسماتي، هو كيتصفى، ودرت شوية ديال البطاطا في ال air fryer حتى هي راها واجدة دابا. ودابا غادي ندوز باش نوجد هادشي في الطبيصيل. نتوما الروز درتو في واحد الزلافه وغنخويه، نلعبو شوية على المنظر. ناخذ هذه نزيدها من الفوق. نحاول نسقي مزيان هذا الروز. ماشي مشكله، خلطت كلشي في طبسيل واحد، كاين شي حد براني غير انا. صافي، ندير واحد الكويس ديال العصير ضروري. غادي تكون هذه هي الغديوه ديالي، الحمد لله. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال كيف كنقولوا دائما. نتوما كي كتشوفوا كلشي نقي، مسحت كلشي. دابا عاد تبردات شي شوية الدنيا، الدروج حتى هما جففتهم، ال séjour كيف كتشوفوا، والكوزينه حتى هي مجموعة. غسلت حتى ديك المعينات فاش تغديت، جمعت كلشي. صافي دابا غنمشي نرتاح، نمشي ندوش بعدا ونرتاح. الله على راحة، ما كاين ما احسن من نقاو الراحة الصراحة، دائما كنقولها كما كيقولوا من الزين ونقاو كون كان يبقى هي هذه. كاين ضروري غترون الدعوة، ضروري غترون الدنيا، ضروري غنوض نسخروا المعينات، ضروري غيتجمعوا المواعين تصبين. هذا هو حال الدنيا. الا وصلتي حتى لهنا كنقول لك شكرا بزاف على حسن المتابعه. نتمنى انك تخلي لي like و commentaire للتشجيع فقط. وبالنسبة للناس اللي دخلوا جداد كنقول لكم ما تردوش انكم تشتركوا في القناه، ما غاديش تندموا، فضلا وليس امرا. مرحبا بكم في العائلة الصغيرة ديالنا، وكنقول لكم مرحبا باقتراحاتكم، مرحبا بالنصائح ديالكم. راني كنجاوب الناس اللي كيخليو لي هكا شي افكار ولا شي نصائح ولا على اي حاجه، راه كنجاوب اي وحده. شكرا بزاف حيتاش كتاخذوا من وقتكم وكتكتبوا لي وكتنصحوا لي بحال اختكم. شكرا لكم بزاف. كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله مع روتين جديد، افكار جديدة وطاقة جديده. خليت لكم راحة الله وكنقول لكم السلام عليكم.